وبطريقة شرعية طبقا للدستور طبعا تحصل فوضى، يبقى في فوضى. فعشان كده ده الكلمة اللي قالها. فمخافة يعني هو متخوف من حصول فوضى. موقفه كونها تحصل فوضى فعلا مش معناه ان هو اللي حرض عليها. موقفه ايه من الرئيس الحالي الدكتور محمد مرسي؟ لا، ما فيش اي عداء بينه وبينه. هو راجل يعني والحقيقة يعني لم اسمع منه اي كلمة عداء له ولا حاجة خالص، يعني عكس يعني لو انه مثلا في عداء شخصي او في هناك شيء وقع في نفسه منه او الى اخره، لا اطلاقا. الرئيس مبارك رجل مسالم. هل فعلا في تصريح قريته انه طلب منك ان تقول بالنيابه عنه انه يطلب من المصريين ان يلتفوا حول الرئيس الجديد محمد مرسي؟ هو الحقيقه هذا التصريح الناس فهمته غلط. ان انا بقول ان الرئيس السابق يتمنى الا تحدث مثل هذه الاعمال الاجراميه التي تقع، ولكن لا يقف ابدا في وجه المعارضه التي تعارض بالطرق السلميه والطرق القانونيه التي ليس من بينها على الإطلاق أنك تحرق منشآت أو فنادق أو تقتل ناس أو تزهق أرواح أو إلى آخره. وفي هذا يجب أن يلتف الجميع حول الشرعية. هذا الذي قلته بعض الناس فسروه تفسير أنت قلت أن المعارضة أنها مشرذمة. لا، ده رأيي أنا بقى. رأيك أنت؟ طب ما هي مشرذمة. لو النبي مش مشرذمة. لا، مشرذمة. تقييمك إيه الأداء وموقفها الأخير يا أستاذ فريد؟ سيء جدا. معارضة أساسا مش متحدين، مش منظمين، يعني بمعنى